قلبك، يسعد قلبك. شو الفكرة يعني؟ ايه يعني يا لبى قلب، يعني شو هاد يعني؟ يعني شو افهم انا هلا يعني؟ بتعرفوا اذا مارتن شاف اشكالكم على الفيس شو بيساوي؟ بيسكر الفيس وبيفتح بسطة صبابيط على الزاوية. بتعرف ولا ما بتعرف؟ بتعرف اذا واحد عم يستنى مرته لتولد 9 شهور وشافت الفيديو تبعك، بعد 9 شهور بيتفاجأ الزلمة انه مرته ولدت ابو بريص. بتعرف ولا ما بتعرف؟ بتعرف انا صابني امساك؟ بتعرف انا صاب اسهال؟ شباك شباك، وين رايح؟ لك وين رايح؟ طب عجبك هيك؟ هلا هذا هاي من يعني كمثال، يعني شوف شو صار فيه، يعني شو صار يعني هلا؟ يعني روح اركض بصيدليات ومشافي وقصة مشان انت يلا بقلبك. بتعرف لو انا قدامك شو بساوي؟ حورجيك شو حساوي. جاي قلب بقلبك، جاي قلب بقلبك. نعم. بحياة اختكم خلاص بلا زناخة، لا تفوت على الفيس اخي، الفيس لا يريد ان يرى عاهات من اشكالك. هيك قال لي اخر مرة، قال لي بحياة اختك روح شوف هدول الصرامي من انا بياع احذية جايبهم. تواصل اجتماعي يا شباب، يا عالم، يا بشر، تواصل اجتماعي، انتوا فهمانين الفكرة غلط. التواصل الاجتماعي في خطر، التواصل الاجتماعي ينادي أصحاب القلوب القاسية. التواصل الاجتماعي ما ضل اجتماعي معلم، صار تواصل حيواني. هذا حاجة مسخرة، بس هذا يعني عجز زعجني والله. السلام عليكم.